مرشحين حاليا مقابلين القناة وقاعدين. ولا كانت ابويا ابويا بالليل تدق مفطح وتجيب بيرغ العشيرة وانت فايز وفايز، يقول لك صوتين صوتين بس. اذا هذه إيه. الاصوات التي من المدرسة من وراها ايش قد طلعنا؟ ربما ولا واحد كان من تهوس علي، ولا كانت تهوس لنا، مو قلت لي رشح. اخوي، هاي راح يعطون هاي هنا راح يعطون النتيجة. اسمه ما موجود، انا يقولون ما صعد ولا شافها، ولكن الوادم كلها تهوس علي وانت صاعد، والبارحه نشرتك تكساح وتكسح ومكسح، انا شقد الوادم هسه. طب للساحه طب. ويوميا حاط طب للساحه. هذه المرشحين حاليا. المرشحين او بعد ابوك استعيلي استعيلي، عندنا النتائج، فايز لو بعدنا. نعترض على نتائج أي ولد. الانتخابات ومن ثم تقديم الطعون ايضا. قدموا طعون علي، قال انا فايز كاسحه عندك طعون. هذا المرشح ما ادري ايش بيه. ها سلامات. انا الفلوس اللي ذبيتها كلها ايه. والعزايم والبيارغ اللي يهوسون عليه. ايه، شنو كم صوت مطلع؟ تعال هسه غير يقول لنا. شنو؟ كم صوت مطلع؟ شو مطلع؟ ها. بس انا وامي صوتي. ولا واحد. وهاي الهوسه كلها. الا هذا في سيفس. إيه؟ يوميا جايب لي وادم تهوس عليه، ما حد منتخبني. ليش غير تعاتبهم؟ كانت شنو ما تقول لي صار لك؟ ادق علي طاقة مغلق، فلوس الكيانات خذوها وشردوا، بقى فلوس صار لك الكيانات. شهرين وتروج وفايز وهوسات. واحنا الاول، والبارحه تصيح. هم قالوا ضحكوا علي، قلت لهم المدارس ايش قد مطلع؟ قالوا كشاح. يابا غير بدل، انا نادي منافسين قويين، قال خويا كشاح. زين انت تعال، انت ما عندك شعبية، المن مرشح؟ والله هي هاي المشكلة. ها؟ انا انصح يعني الناس. ما عندك جمهور وما المن هذا ماخذ فلوس كيانات كفه، ليش ما منتخبه؟ انا إيه؟ انت مو قلت لي خبث بدك ما تحكي، مو جبت البيرق ووراك 1000 واحد يهوس وراي، انا حسيت روحي وزير. بعد هو من شاف العالم توز قال هوس الوادم. إيه؟ احنا وياك فايز ولا ليش ما انتخبته؟ شنو البارحة قلت لي بالمدرسة مطلع اربعة. شنو هالكذب؟ 40. يلا يلا اخوي يلا، اقول لك هو بقت على هذا، شو تسوي بعد؟ يلا اخوي يلا يلا. اخوي اقول يا الله، شو تسوي بعد؟ يلا على الدورة الثانية ان شاء الله، شو تسوي؟ انا رشح بعد؟ ها؟ لا والله لو اموت ما رشح. ليش؟ ولك شو رشح؟ اقول البيارق كذا تهوس يلا يلا اخوي يلا يلا. قول قول. يهوسون بس ياكلون. يلا يلا يلا، قول يا الله، شو تسوي؟ البعير طبخت البعير، هذا جايب لي بعير.